السلام عليكم. غنحاولوا نكريو واحد بروجي جديد. غنحاولوا نخدموا فيه نتخطيو فيه شويه واحد الكومبوزون اللي هو مهم. داتا جريد داتا جريد فيو. دونك غنكريو دابا واحد البروجي غيكون ويندو فورم سي شارب. ويندو فورم سي شارب. دونك خصنا لابد ديما نمشيو نازلو شكون نازلو ابليكاسيون ويندو فورم، ما نازلوش ما نازلوش الكور، نازلو دوت نت فريم ورك. كليك على هادي. دونك هنايا النون دو بروجي غنسميه ويندو فورم، نسميه هنا داتا جريد. غنكليكي على كري. دونك هاد الكومبوزون سميتو داتا جريد فيو. ها هو. دونك المرحله الاولى غنحاول هاد الكومبوزون هذا داتا جريد فيو كتكون بحال اون ليست نافيشيو فيها لي دوني ديالنا، سوا لي دوني دي سو فورم كينافيشيو لي دوني سو فورم طابلو، نقد نامبورطيوهم هاد لي دوني من اي بلاصه، سوا فيشي ولا اون باز دوني. دونك غنكليكي هنايا باش نديفيني لي كولون ديال هاد الداتا جريد فيو. نكليكي غنقول له اجوتي اون كولون غنسميها النون د لا كولون غنسميها référence. غنسميها هنا référence. لونتيت دابا لو نون د لا كولون. دابا لونتيت هادي الثانيه شنو غيبان؟ لونتيت د لا كولون. اوكي اجوتي. عاوتاني دابا عندي اجوتي نوتر كولون غنسميه دابا ديزينياسيون. دونك نفس الحاجه هنا كنترول في اجوتي. عندي بري وهنا بري. وحده هي لو نون ديال لا كولون، وحده هي لو تيتر. هاد بري هي التيتر اللي غيبان، اما هادي هي السميه د لا كولون. اجوتي هنا لا كونتيتي. دونك هنا نفس الحاجه تكست بلونتيت. كنترول اجوتي انفيرم. دونك هكا درنا بارامتراج ديال الداتا جريد فيو ديالنا. اللي بقى لنا غنحاولوا اننا نمانيبيليو شي شويه لي دوني. هنايا غنكريي واحد الفورمولير، غندير لابيل هنا. هاد اللابيل غنسميها ريفيرونس. نزيد لابيل وحده اخرى كنترول في. دونك قبل ما نكوبيها نمشي نشونجي لا طاي ديالها والستيل ديالها هنا. دونك 16 غرا. اوكي غنسميها ريفيرونس. التكست ديالها ريفيرونس دو بوين. دونك عاوتاني ندير لها كنترول سي في. هادي غتكون هي ديزينياسيون. عاوتاني كنترول في. هادي بري. دو بوين. عندي واحد اخر نفس الطريقه كنترول سي في. هذا لا كونتيتي. دونك غندير لهم واحد لالينيومون. غنسيليكسيوني هاد لي 4 وندير لهم لالينيومون باش يجيو الينيي. دابا ندير لي زون دو تكست بوكس هنا. تكست بوكس سيليكسيوني. غنديرو كنترول سي في 4 فوا. في supprimer هذا 4 وهذا 2. دونك هذا نسوبريمي.
3, 6, c'est juste. Donc, on a 2. دابا الهدف ديالنا نكري واحد البوطون اجوتي. شنو الهدف من هذا البوطون؟ اون فوا نكليكي عليه ياجوتي لي هاد لي دوني هادو فين؟ في هاد الجريد فيو. عندي هنا بوطون اجوتي، هنا بوطون غنسميه اجوتي. الهدف منه انه اجوتي، غنسميه اجوتي. نكليكي على هاد البوطون ديالنا. دونك الداتا جريد فيو ديالنا سميتها داتا جريد فيو 1 بوين. دونك هنا روز بمعنى لي لين بوين. دونك هنا عندنا ديجا اد بري ديفيني نقد نخدمها ونعطيها لي فالور اللي بغيت ناجوتي. دونك لا ريفيرونس شكون هي لا زون دو تكست الاول. دونك هي تكست بوكس 1 بوين تكست فيرغول. لا ديزينياسيون هي تكست بوكس 2 بوين تكست. دونك هادي لا فالور ديال لا كولون الثانيه 2 بوين تكست فيرغول. البري تكست بوكس 3 بوين تكست فيرغول. لا كونتيتي هي تكست بوكس 4 بوين تكست 2 بوين فيرغول à la fin. دونك باش ناجوتي واحد لين، دونك داتا جريد فيو ديالنا هي لا ليست ديالنا رو سافو دير لي لين. اد بمعنى اجوتي اون لين. هادي لا فالور ديال لا سيلول الاولى، هادي لا فالور ديال الثانيه، لا فالور ديال الثالثه انسي دو سويت. غنمشي ندير اون اكزيكسيون نشوف شنو يعطيني. انسيري هنا دي فالور. دونك هنا غندير la référence R1, désignation D1, le prix 30 et la quantité 40. On peut le bouton ajouter. Donc, تالي ما درنالوش هنا كيبان لنا system.window. donc ما كيبانناش لا فالور، كيبان لنا لا ناتور ديالو، لان هنا ما طلبناش اننا يعني يدير لنا لو تكست. غندير هنا بوين تكست باش ناخذ لا فالور ديال لا زون دو تكست. نمشي نكزيكوتي. Donc référence R1, désignation D1, prix 30 et la quantité 40. Ajouter. Donc on dira aussi une autre R2, D2, 50, 60. Ajouter et ainsi de suite. كما كتشوفوا هنا عندنا دوطخ لين تيبانوا لي باغ ديفو، يعني ممكن انني نخدمهم. نقدر ناجوتي في الداتا جريد فيو اوتوماتيكمون لي فالور ديريكتومون بهاد الطريقه هادي. دونك نكلي ناجوتي دي فالور كيما بغيت هنا في الجريد فيو ديالي بهاد الطريقه هادي. نوقف ليكزيكسيون. هنا اللي شفنا في هاد البلاصه هادي كتبان لي انها كان اكتيفي لاجو، بمعنى الا ديكوشيتها سافو دير ما تكونش عندي لا بوسيبيليتي انني ناجوتي اون لين فين؟ في الجريد فيو مباشره. نقد الا ما كونش انتريسي انني ناجوتي ديريكتومون في الجريد فيو نديكوشي هادي. غنمشي نعاود ندير اون تيست. دونك هنا غندخل لا ريفيرونس R1, désignation D1, prix et la quantité ajoutée. كما كتشوفوا ميمكنليش ناجوتي شي لين دابا، ميمكنليش ناجوتي شي لين حيت ديزاكتيفيت هاد لوبسيون. كليك نرجع للجريد فيو ديالي. صافو دير الا بغيت ناجوتي ديريكتومون في الجريد فيو ديالي خاصني نكوشي هاد اكتيفي لاجو. نشوفو لي زوطخ اوبسيون اللي كاينين. نحاول ناجوتي انه شي ريفيرونس جديده، ديزينياسيون، بري اي لا كونتيتي. نجرب نحاول نسوبريمي لين من الجريد فيو ديالي. دونك غنمشي ناجوتي شي حاجه، ديزينياسيون، بري كا لا كونتيتي اجوتي.
نحاول سوبريمي هاد لا لين هذا، نكليكي على بوطون سوبريمي. كما كنشوفوا لا سوبريسيون داز اوتوماتيكمون، يعني ممكن سوبريمي ديريكتومون ولينا بارتير من الجريد فيو. غنمشي نديزاكتيفي لوبسيون سوبريمي، نديزاكتيفيها ونعاود نيكزيكوتي انوفو، نشوف واش غيكون عندي لا مان انني نسوبريمي ديريكتومون. اجوتي، غنمشي دابا نسيليكسيوني هاد لا لين هذا ونسوبريمي، يعني كنكليك على سوبريمي مي لا سوبريسيون ما كدوش، يعني لانني مديكوشي سوبريسيون اوتوماتيك. دونك بغيت ندير هنا اون اوتر بوطون، هاد البوطون الثاني غنتفكرو فيه. دونك انا بغيت ابخي بعدا ان هذا ياجوتي، بغيت هاد لي شون هادو يتفيداو، دونك غنكليك على اجوتي، غنقول له هنا، غنقول له تكست بوكس 1 بوان تكست reçoit une chaîne vide, كاع لي زون دو تكست. تكست بوكس 1 بوان تكست ايغال ا une chaîne vide. تكست بوكس 2 كلهم نعطيهم une chaîne vide باش يتفيداو هاد لي زون دو تكست. بوان تكست ايغال une chaîne vide. تكست بوكس 3 point texte égale une chaîne vide, et textbox 4 point texte égale une chaîne vide. ندوزو l'exécution. On définit les valeurs اللي بغيت ناجوتي هنايا R1 D1 le prix et la quantité est ajouté. Donc من بعد ما داز لاجو تفيداو اوتوماتيكمون هاد لي زون دو تكست. عندي دابا اون اوتر بوطون، عندي اون اوتر بوطون هنايا، دونك غنديرو بوطون غنسميه انديس، غنسميه انديس. دونك هنا التكست ديالو غنديرو انديس. انا بغيت هاد البوطون هذا ينفع نكليك عليه يعطيني لانديس ديال لا لين اللي هو سيليكسيوني في الجريد فيو. نمشي ندوز ليكزيكسيون ديماري، ينفع نكليك عليه يعطيني لانديس ديال لا لين اللي هو سيليكسيوني. دونك نحاولو نديرو لا بروغراماسيون ديالو. دونك int index égale data grid view 1 point selected rows point cancel. دونك إلا بغينا أننا ناخدو لانديس ديال لا لين سيليكسيوني، غنديرو int indice égale data grid view 1 point current row, ça veut dire la ligne courante, point selected index. Donc هنايا point غنديرولو selected index، هيا point virgule. Donc on a le indice égale data grid view point la ligne courante point index, ça veut dire l'indice de la ligne sélectionnée. On dirait message box point show. On حاولوا في هذه البلاصة نافيشيو l'indice ديال la ligne اللي sélectionnée. Indice égale concaténé
avec un 10. Point virgule. On dit une exécution. La référence R1, désignation T1, prix 30 et la quantité 50. On clique là, ajouter. Ainsi, de notre ligne R2, D2. Donc le prix 55, 60, ajouter. On sélectionne la deuxième ligne, on clique à l'indice, indice 1. La ligne الأول l'indice de la ligne الأول هو 0. Donc نحاول نكليك على indice 0. أول indice هو 0, ثاني indice هو 1, et ainsi de suite. On arrête l'exécution.